عليكم السلام، مرحبا يا رجال، الله يحييكم، مرحبا مرحبا. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. زملاء معجم بن هادي جانا دعوة مباركين ومهنين، معنا مشاركة من الزملاء الهواد الساهرها ابو هادي، وين شوي بيكملها المحبة والصداقة. سلامتكم. الله يحييكم يا ابو عبد الرحمن.